السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة روشا كروشيه. يا رب تكونوا بألف خير. هننفذ مع بعض الشنطة دي بطريقة سهلة جدا، تقدري تنفذيها كبيرة أو صغيرة بأي حجم وبأي نوع خيط وإبرة مناسبة ليه. هشتغل بخيط المكرمية المصري. الخيط معايا مش سميك أو مش متوسط سمك، يعني هو رفيع شوية، فاشتغل معايا بإبرة مقاس 4.5 مليمتر. وهحتاج كمان 2 جنش أو 2 حلقات على حسب المتوفر عندك، حلقات أو جنش. اول حاجة كده هنبتدي بعدد من السلاسل. هنعمل عقدة البداية ومش هنقفل عقدة البداية، مش هنقفلها قوي كده، هنشد الخيط بس لكن مش هنقفل العقدة قوي. وهشتغل 14 سلسلة من ضمنهم عقدة البداية، يعني عقدة البداية 1 وبعدين هكمل بعدها لحد ما اوصل ل14 سلسلة. تقدري تشتغل عدد سلاسل اكتر لو هتنفذي الشنطة كبيرة. اشتغلت كده 14 سلسلة ومن ضمنهم عقدة البداية. هرتفع بسلسلة كمان وهعلم السلسلة اللي انا ارتفعت بيها. هقلب السلسلة وعلى اول سلسلة من السلاسل ال13 بدون طبعا عقدة البداية هشتغل على كل غرزة منهم غرزة حشو كده في ظهر السلسلة لحد ما نوصل لعقدة البداية. اشتغلت 13 غرزة حشو ووصلت هنا لعقدة البداية. في عقدة البداية هشتغل فيها هي كمان، هعدي كده بالإبرة وهشتغل في نفس المكان كده 3 غرز حشو. كده أول غرزة، 2، 3، يبقى عملنا في عقدة البداية 3 غرز حشو. وهنشد الخيط ده كده وهنشتغل على الجنب التاني من السلاسل 13 غرزة حشو، طبعا على حسب عدد السلاسل اللي انت ابتديتي بيه. هشتغل على الجنب ده كده لحد ما نوصل لسلسلة الارتفاع. طبعا ما ننساش ناخد خيط البداية معانا واحنا شغالين كده علشان نداريه تحت الغرز. اشتغلت 13 غرزة حشو كمان على الجنب ده ووصلت لسلسلة الارتفاع. هنشيل العلامة وتحت حلقتين السلسلة كده اللي احنا ارتفعنا بيها معانا بالشكل ده. هعدي بالإبرة من تحت حلقتين السلسلة وهشتغل غرزة حشو، وفي نفس المكان هشتغل غرزتين كمان، يعني هنعمل في سلسلة الارتفاع 3 غرز حشو. اشتغلت 3 غرز حشو كده، 1 2 3 في سلسلة الارتفاع. ودلوقتي هشتغل على 13 غرزة اللي في الجنب ده. كده اول غرزة وهعلمها وهكمل بغرز الحشو لحد ما نوصل لل3 غرز اللي اشتغلناهم في عقدة البداية. اشتغلت 13 غرزة حشو، وصلت لل3 غرز اللي عملناهم في عقدة البداية. ودلوقتي هنشتغل في كل غرزة منهم تزايد، يعني غرزتين في نفس الغرزة. ولو بتتلخبطي في عدد الغرز علمي اول غرزة اشتغلتيها. كده في تاني غرزة غرزتين، والغرزة رقم 3 هنعمل فيها برضو غرزتين، وبرضو علمي اخر غرزة من غرز التزايد. يبقى كده عملنا في ال3 غرز 6 غرز. وهكمل 13 غرزة حشو لحد ما نوصل لغرز التزايد في الجنب ده.
عدد الغرز اللي بيكون ما بين غرز التزايد بيكون عدد ثابت على حسب عدد السلاسل اللي انت ابتديتي بيها. يعني لو ابتديتي ب13 غير عقدة البداية او 14 بيكون عدد ثابت. هنا وصلت للثلاث غرز اللي عملناهم في سلسلة الارتفاع، في كل غرزة فيهم برضو هنعمل تزايد، يعني هيكون معانا 6 غرز. زي ما قلنا لو حابة ان انت تعلمي غرز التزايد ممكن تعلميها علشان ما تتلخبطيش. بقت معانا كده القاعدة بالشكل ده. دلوقتي هنبتدي سطر جديد، هنشيل العلامة ونشتغل اول غرزة حشو ونعلم اول غرزة، وهشتغل كده لحد ما نوصل لمكان غرز التزايد 13 غرزة. وصلت هنا للست غرز كده، عملت 13 غرزة، وصلت للست غرز اللي اشتغلناهم في السطر اللي قبل ده. وزي ما قلنا ممكن نعلم اول غرزة واخر غرزة منهم علشان ما نتلخبطش. في اول غرزة كده من غرز التزايد هشتغل غرزتين حشو، اللي بعدها غرزة واحدة تزايد، غرزة واحدة، وهنا تزايد، وفي اخر غرزة هنعمل غرزة واحدة. يبقى عملنا هنا في الست غرز 9 غرز حشو، وهكمل 13 غرزة حشو في الجنب ده كمان لحد ما نوصل لغرز التزايد. هنعمل دلوقتي كده غرز حشو بنفس الطريقة كده، تزايد في اول غرزة، واللي بعدها غرزة واحدة تزايد، غرزة واحدة، هنا تزايد، وفي اخر غرزة غرزة واحدة. عملنا في الجنب ده 9 غرز، وفي الجنب ده 9 غرز كده في غرز التزايد. انا كده مش هرتفع، مش هوسع القاعدة اكتر من كده. لو حابة ان انت تعملي القاعدة اكبر من كده هتلاقي في صندوق الوصف طريقة عمل القاعدة البيضاوية، لو حابة ان انت تشتغلي سطور تزايد اكتر او هتعملي القاعدة اكبر من كده عشان لو بتشتغلي شنطة اكبر. هبتدي دلوقتي سطر جديد وهنشيل العلامة، هرجع العلامة مكانها عشان نعرف بداية السطر اللي بنبتدي من عنده، وهشتغل فوق كل غرزة كده غرزة واحدة. حتى في اماكن التزايد كده هنشتغل غرزة واحدة. وصلت هنا للمكان اللي كنا بنعمل فيه تزايد، خلاص مش هنعمل تزايد. بعد ما توصلي لمقاس القاعدة المطلوب معاكي مش هتعملي تزايد فوق غرز التزايد، هتشتغلي فوق كل غرزة غرزة واحدة. خلصت السطر كده والقاعدة بدأت تاخد معايا الشكل ده عشان هنرتفع خلاص بسطور بدون اي تزايد. هبتدي سطر جديد وهتشيل العلامة، وهعلم برضو اول غرزة. اشتغلت كده اول غرزة، بس مش هعلم الغرزة عشان مش كل سطر اشيل العلامة، هعلم بس الغرزة اللي بعد اللي تحتها كده اللي في السطر اللي قبله عشان نبقى عارفين مكان بداية السطر. وهرتفع بعدد من السطور لحد ما اوصل لمقاس الشنطة بالارتفاع المناسب. هرتفع بعدد من السطور بغرز الحشو، وبعدين نرجع عشان نركب الحلقات مع بعض. ارتفعت بعدد من السطور، وده السطر اللي انا هركب فيه الحلقات. طبعا بتشتغل عدد من السطور لحد ما توصلي لارتفاع الشنطة المناسب اللي انت بتشتغليه. هنا معايا بداية السطر، وده السطر اللي انا هركب فيه الحلقات.
هشتغل كده لحد ما اوصل للجنب ده. طبعا بداية السطر بتكون واخدة معايا كده شكل الغرز معوج، ما بتكونش طالعة مظبوطة، فهشتغل لحد ما اوصل للجنب. وصلت هنا للغرزتين اللي في الجنب وهبتدي اركب اول حلقة. هعدي كده بالغرزة بالابرة من الغرزة اللي بشتغلها من الحلقة الاتنين كده مع بعض، وهسحب الخيط وهشتغل غرزة الحشو، وكمان الغرزة اللي جنبها بعدي من الحلقة والغرزة الاتنين مع بعض، وبكده نكون ثبتنا اول غرزة. وهشتغل غرز حشو لحد ما اوصل للجنب التاني. طبعا ممكن تركبي حلقات او جانج زي ما تحبي. هشتغل لحد ما اوصل للجنب ده. وصلت للجنب التاني وهبتدي اركب تاني حلقة بنفس الطريقة. هعدي من الحلقة ومن الغرزة كده، وهشتغل غرزة حشو والغرزة اللي جنبها هشتغل غرزة حشو، وهكمل غرز حشو لحد ما نوصل لبداية السطر. اشتغلت كده بغرز الحشو ووصلت للغرزتين اللي انا اشتغلت فيهم كده اول حلقة او ثبت فيهم اول حلقة، وهشتغل برضو عليهم عادي جدا غرز حشو، وهكمل لحد ما اوصل للجنب التاني، او هكمل السطر ده كله كده بغرز الحشو. فوق الحلقات برضو هشتغل غرز حشو. وصلت هنا بغرز الحشو للجنب اللي فيه اول حلقة، وده اخر سطر من الشنطة انا هشتغله. فانا مش هجيب كده قفلة السطر كده عشان ما تكونش باينة في وش الشنطة، فهنقفل السطر هنا في الجنب فوق الحلقات. دي اخر غرزة انا اشتغلتها. هاجي من اول غرزة كده اللي احنا ركبنا فيها الحلقة، وهسحب الحلقة كده بتاعت اخر غرزة قبل ما اقطع الخيط. يبقى سحبنا الحلقة بتاعت اخر غرزة قبل ما نقطع الخيط كده، وبعدين هقطع الطرف الخيط ده، وهجيب طرف الخيط وهعديه من الحلقة اللي احنا سحبناها كده جوه الشنطة. عديها من هنا كده بالشكل ده، وبعدين هنشد طرف الخيط ده كويس، وبكده نكون نهينا السطر ومعايا الغرز كلها كده قصاد بعضها. وبكده نكون خلصنا الشنطة. هبتدي دلوقتي نعمل ايد الشنطة. طرف الخيط ده هندريه تحت الغرز. هنعمل ايد الشنطة بطريقة سهلة جدا. هنسيب اول حاجة كده حوالي 10 سنتي من الخيط علشان نثبت بيهم الايد في الحلقات، وهشتغل عدد من السلاسل بطول الايد على حسب الايد اللي انت بتشتغليها، الطفلة صغيرة او لحد كبير، فتشتغلي عدد من السلاسل بالطول المناسب. انا اشتغلت كده عدد من السلاسل، وده نموذج بس للايد اللي انا هشتغلها، لكن انت هتشتغلي عدد من السلاسل بطول الايد. بعد كده هنقلب السلسلة على الظهر وهنسيب سلسلة ونروح للي بعدها، وهشتغل غرزة منزلقة. وعلى كل السلسلة اللي انت هتشتغليها او عملتيها هتشتغلي غرز منزلقة لحد ما توصلي لاخر غرزة. غرز المنزلقة تكون معانا بالشكل ده. اشتغلت على السلسلة كلها كده بغرز المنزلقة،
ووصلت لمكان عقدة البداية هشتغل فيها هي كمان غرزة منزلقة. وعلى الجنب ده كده معانا الحلقات بالشكل ده. طبعا احنا اشتغلنا غرز المنزلقة على ظهر السلسلة، فمعانا كده السلسلة بالشكل ده. مش هعدي كده من تحت حلقتين السلسلة، هعدي بس من الحلقة الخلفية للسلسلة وهشتغل غرز منزلقة على كل السلاسل من الجنب ده. في الحلقة الخلفية هنشتغل غرز منزلقة. اشتغلت غرز منزلقة كده على الجنب ده كمان، وبقت معانا الايد بالشكل ده، بسيطة جدا وشكلها رقيق. هنقطع طرف الخيط وهنسيب برضو حوالي 10 سنتي علشان نثبت بيهم الايد في الحلقات. دي الايد اللي انا اشتغلتها هنثبتها دلوقتي كده في الحلقات بإبرة التنظيف. ده ظهر الايد، فهنعديها كده بالشكل ده، وده كده الايد معدولة، فنعديها في الحلقة بالشكل ده. كده ثبتنا اول ايد بالطريقة ديت. الخيط الزيادة هنداريه برضو بإبرة التنظيف تحت الغرز، وهنثبت الناحية التانية كده بنفس الطريقة. ثبت الناحية التانية كده من الايد وبقت معايا كده بالشكل ده، وبكده تكون الشنطة خلصت وايديها. طبعا ركب سوستة، ولو حابة ان انت تركبي بطانة جوه الشنطة ممكن تركبيها. بالنسبة لتزيين الشنطة او اي اكسسوار حابة ان انت تحطيه على الشنطة، ممكن تحطي اي حاجة تزينيها بيها. للشنطة ديت انا هعمل فيونكة من خيط الخيش، هجيب طرفين من الخيط طول بعض وهعمل منهم فيونكة. والشنطة اللي ظهرت في اول الفيديو انا زينتها باللولي، وكمان حطيت عليها ورد اللي هو زي اللي بيكون في شريط كده زي شريط الدانتيل. هنا هعمل فيونكة من خيط الخيش رقيقة جدا. ممكن تعملي فيونكة من الكروشيه او وردة او اي حاجة حابة ان انتي تزيني بيها الشنطة. في افكار كتيرة ممكن تزيني بيها الشنطة زي ما تحبي، وطبعا كل واحد على حسب ذوقه في التزيين وكده، او اي اكسسوار حابب يحطه. احنا نفذنا الشنطة وشوفنا طريقتها وشوفنا طريقة الايد، والشنطة سهلين جدا، وزي ما شوفنا ما خدتش معانا اي وقت. دي الفيونكة اللي انا عملتها ثبتها هنا في جنب الشنطة، رقيقة جدا وسهلة ومش مكلفة، يعني حاجة بسيطة جدا. وهعدي كده طرفين الخيط جوه الشنطة وهربطهم جوه الشنطة، يعني هسحب الطرف ده ومن الغرزة اللي بعدها الطرف التاني وهربطهم مع بعض جوه الشنطة. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا من الشرح، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. واستنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.